بسم الله الرحمن الرحيم. حبايبي متابعين قناة مرحب يوسف في البيت، السلام عليكم ورحمة الله تبارك وتعالى وبركاته. فيديو جديد عليكم سعيد، يا رب كل أيامكم تكون عيد. وحشتوني طبعا من الفيديو اللي فات. لو الفيديو عجبك ما تنسيش باللايك وتعليق حلو في الكومنتات زي حضرتك يا ست الكل. لو عند حضرتك يا ست الكل رز بايت زي ده حطيه في قلب التلاجة وما ترميهوش، هيوري لحضرتك ازاي تستفيدي بيه وتعملي منه غدوة تاني يوم او تالت يوم، بس مع الاحتفاظ بيه في قلب التلاجة. دلوقتي يا ست الحبايب انا جبت الرز بتاعي وبدأت ان انا اغسله، يعني شطفته وفضيته صفيته، وبدأت بعد كده ان انا احطه في حلة تانية، وبدأت ان انا اجيب 3 بصلات متوسطين زي ما حضرتك شايفة كده بالظبط، وبدأت ان انا اخرطهم. بس الافضل ان حضرتك تخرطي البصل متوسط، يعني كله يبقى حجمه قد بعضه علشان خاطر ما يتحرقش من حضرتك وانتي بتحمريه في قلب الحله. طبعا انا عماله ابص لكم، عماله ادور على الكاميرا هي فوق ولا تحت في الجنب ولا في الشمال، كمان ان انا اصور وشي في قلب الفيديو زي اللايف كده. دي تجربه بقى حضراتكم اللي تقيموها تكون كويسه ولا لا، واكتبوا لي في التعليقات ان شاء الله تبارك وتعالى. بوري حضراتكم هنا ان انا خرطت البصل وسط، وبعدين جبت الحله بتاعتي زي ما حضرتك شايفه، ونزلت بحوالي 3 معالق من الزيت، اي زيت حضرتك تختاريه، ده كان زيت تموين بصراحه. وبدات ان انا اجيب دلوقتي كوبايه من الميه، نص كوبايه من الميه، نص كوبايه مش هنزود عن كده لان الرز بتاعنا بالفعل كان مستوي قبل كده. معايا ربع معلقه صغيره من الملح، بدوبها كويس جدا في نص كوبايه الميه اللي معايا، وكمان معايا ربع معلقه صغيره من، ومعايا كمان يا ست كل ربع معلقه صغيره من الفلفل الاسود المطحون، هدوبهم مع بعضهم برضو في نفس الكوبايه، ودول علشان خاطر هنرشهم باذن الله على وش الرز بتاعنا بعد ما نفرفره زي ما انا عملت كده. طبعا انا فرفرت الرز كله من بعضه علشان ما يبقاش متماسك. دلوقتي يا ست الكل بدات ان انا اجيب الحله بتاعتي على النار اهوت، وبدات ان انا اشوحه بالمعلقه السيليكون علشان خاطر الحله بتاعتي دي تكال وما تتجرحش. ايدي بتقلب باستمرار في الحله في البصل علشان خاطر ما يتلسعش مني، ولا قدر الله يديني بعد كده طعم محروق للبصل. البصل احمرت معايا هي ست الكل، فبدات نزلت بقى بالرز اللي انا فرفرته بتاعي اللي كان بايت عندي، وهنزل كل الكميه في قلب الحله بتاعتي. بقلب الرز يا ست الكل كويس جدا جدا مع البصله اللي انا حمرتها علشان نحول الطعم بتاعنا بتاع الرز الى رز يدي طعم الرز ابو سمك، زي ما حضرتك عارفه كده الرز الاحمر ابو سمك. دلوقتي يا ست الكل انا فضيت الكوبايه بتاعتي اهي، النص كوبايه من الميه اللي انا حطيت فيها الملح وحطيت فيها الفلفل الاسود المطحون، وبقلب كويس طبعا بعد كده وبخليه على النار لحد ما يغلي. وعامله طبعا بعمل هنا الرز بقى في الوقت ده نفس معامله الرز العادي جدا، اول ما بيغلي بوطي عليه النار كويس جدا وبغطي الغطا. انا معايا هنا يا ست الكل سمك باسا الاحمر او سمك فيليه، ده طبعا بيجي مخلي جاهز من الشوك ومن العظم ومن الراس ومن الجلد ومن سلسله الظهر ومن كل حاجه بصراحه، بيبقى عباره عن اللحم بس الطري المقطع كده زي الفراخ البانيه بالظبط. انا هنا يا ست الكل متبله السمك ده من قبلها بحوالي ساعتين بتوم بودر وملح وفلفل اسود وكمون وكزبره، وحطيته في التلاجة. وكمان يا ست الكل بالنسبه للدقيق بتاعي اللي هتبل فيه السمك، انا حطاله ملح برضو وفلفل اسود مطحون وكزبره مطحونه وكمون مطحون، وحطاله كركم طبعا حوالي 3-4 معالق كبار مليانين من الكركم. وببدا ان انا زي ما حضرتك شايفه كده امسك قطع السمك الفيليه بتاعي و بعصها من قدام ومن ورا، بغلفها يعني بغلفها بالدقيق وبنفض الدقيق كويس جدا من على السمك علشان لما اجي اقلي ما احرقش السمك في الطاسه والزيت بتاعي يسود ويبقى منظره مش كويس، والعياذ بالله يعمل امراض لا قدر الله تبارك وتعالى.
انا يا ست الكل ده خلاص خلصت الدقيق بتاعي وحطيته فوق التلاجة زي ما حضرتك شفتي، وهبدا ان شاء الله تبارك وتعالى. انا شلت شويه دول لبنتي فاطمه لان اليوم ده ما كانتش واكله معانا، فشلته لها في قلب الفريزر ينفعها ان شاء الله لما تجيلي المره الجايه باذن الله تبارك وتعالى. الطبق ما رضيش يدخل في قلب الكيس بتاع التلاجة، حطيت كل السمك اللي انا تبلته لها في كيس التلاجة وخلاص، وهحطه على طول في قلب التلاجة لحد ما تيجي تاخده ان شاء الله. ربنا يخلي لكل واحد بناته واولاده ويبارك فيهم يا رب. حبايب قلبي، اوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، وقراءة القرآن ولو آية واحدة في اليوم، والعمل بها على مراد الله تبارك وتعالى بعد فهمها ان شاء الله وتدبرها باذن الله تبارك وتعالى. بدأت هنا يا ست الكل ان انا اقلي السمك الفيليه بتاعي، بوطي له النار في الاول وبعدين بقلبه على الوش التاني، وبعلي النار حسب الحاجة وبوطي النار حسب ما انا شايفة. النار قوي في الاول علشان السمك الفيليه بتاعي ما ينشفش مني ويبقى طعمه مش كويس. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، شكله زي الفل. الرز بتاعي ست الكل طبعا بعد ما غلي وطيت عليه وعملته نفس معاملة الرز العادي، ما زودش يا ست الكل عن نص كوبايه الميه لان انا مسويه الرز بالفعل قبل كده علشان ما يعجنش مني. يا ست الحبايب، لو متابعاني لحد هنا وعجبك الفيديو لغايه دلوقتي او استفدتي منه اي شيء، اعملي لي لايك واعملي شير لاصحابك لو انت لقيتي ان هم ممكن يستفيدوا. ببدا ان انا اصفي السمك الفيليه بتاعي زي ما حضرتك شايفه اهوت، وهطلعه بقى دلوقتي في الطاسه في الصينيه المخصصه له. ببدا انزل الكميه اللي فاضله عندي من السمك الفيليه. بسم الله ما شاء الله، طعمه كان تحفه وكان جميل جدا، بألف هنا وشفا لنا ولحضراتكم ان شاء الله تبارك وتعالى. كان معايا يا ست الحبايب كميه بسيطه خالص من الطماطم ومعاهم قرن فلفل كده زي ما حضرتك شايفه، غسلتهم كويس وبدات ان انا اقطعهم واعملهم سلطه واشكلهم فوق وش الرز بتاعي زي ما حضرتك هتشوفي. انا بوريكي هنا ان انا بشيل بقى اللي هي القرن بتاع الطماطم ده بشيله، واي حاجات مش كويسه في الطماطميه بشيلها على جنب، وبخرط بقيه الطماطم والفلفل واعمل شويه سلطه صغيرين كده يستاهلوا بقى. انا يا ست الكل دقت الفلفل لقيته مش حراق، فقلت اعمله بقى للسلطه، بقول لكم جميل وتمام وبسم الله ما شاء الله. طبعا انا شلت الحته اللي انا كلتها ببقي ما خرطتهاش لان دي امانه، كلتها انا بصراحه. انا عماله ابص بقى على الكاميرا بشوف انا مظبوطه ولا مش مظبوطه، طالعه ولا مش طالعه. اعملوا لي لايك لو عجبكم الفيديو حبايب قلبي. هنا يا ست الكل انا بصفي السمك مره كمان على مصفى وتحتها حله زي ما حضرتك شايفه، وهتنزل بالفعل زيت كتير علشان خاطر ما يضرش بصحتنا، وكمان هستفيد بيه مره تانية في الطاسه. هنا يا ست الكل خلاص الرز بتاعي استوى بقى تمام التمام اهو، وبقى مفرفر زي الفل قدام حضرتك. هبدا ان انا بقى اعبيه في الطبق واحطه مع السمك بتاعي عشان التقديم. برضو طالع الرز مفرفر قدام حضرتك اهو زي الفل، حبايه من حبايه تبارك الرحمن، كان طعمه احلى من اللي انا عملته قبل كده. هبدا يا ست الكل ان انا افضي السمك بتاعي بقى اهوت في قلب الطاسه اللي هقدم في قلب الصينيه اللي هقدم فيها. وبدات يا ست الحبايب اعبي الرز في طبق سلستيل غويط زي كده وهكبسه فوق بعضه علشان اقلب الطبق بعد كده في الصينيه ويعمل لي شكل جمالي زي ما حضرتك هتشوفيه. طبعا الهدف من الفيديو ده ان حضرتك تعملي اعاده تدوير للرز البيت اللي عندك وما ترميش نعمه الله تبارك وتعالى، وهيبقى طعمه جميل جدا وهتوفري وهتستفيدي جدا جدا. كبست الرز اهو يا ست الكل اللي هو كان بايت عندي وعملت له اعاده تدوير في الطبق وهقلبه في الصينيه وهيديني منظر جمالي جدا جدا هيعجب حضرتك في الاخر. بقلب الرز في الصينيه زي ما حضرتك شفت يا ست الكل اهوت، وكملت بقيه السمك بتاعي فضيته حواليه، وهعمل كمان طبق من الرز هوريه لحضرتك يا ست الكل، وهحطه كمان جنب الرز ده. دلوقتي يا ست الكل انا بدات ان انا احط برده توابل على السلطه، دي عباره عن توم بودر مطحون انا عاملاه في قلب البيت، ان شاء الله انزل لكم الوصفه بتاعته باذن الله تبارك وتعالى. وكمان هحط دي خلطه كنت عاملاها للسمك، عباره عن ملح، كزبره مطحونه، فلفل مطحون، توم بودر مطحون، فلفل اسود، كمون. البوسه دي لكل حبايبي واخواتي اللي بيتميزوا بتقوى الله تبارك وتعالى. نظفت الرخامه حواليا والمكان من الطماطم ومن الزيت والدقيق. الطبق الاولاني شكله تحفه بتاع الرز، وادي الطبق الثاني يا حبيبه قلبي. هبدا ان انا برضو اكبسه بالمعلقه السيليكون علشان اعمله زي اخوه بالظبط كده، واقلبه جنبه في الصينيه ويطلع شكله تحفه المنظر اللي حضرتك هتشوفيه ان شاء الله تبارك وتعالى.
بدأت بقى يا ست الحبايب ان انا ازين الرز بتاعي بالفلفل والطماطم اللي انا قطعتها بالشكل ده. لو عجبكم ما تنسونيش بالاشتراك واللايك والشير وتفعيل زر الجرس علشان يوصلكم ان شاء الله تبارك وتعالى كل جديد. واشوفكم على خير وسعادة باذن الله تبارك وتعالى، وكل عام وحضراتكم بألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله تبارك وتعالى وبركاته.